السلام عليكم البنات، كي راكم؟ J'espère que vous allez toutes bien et tous bien. Bon، هذه فيديو خفيفة ظريفه. بغيت ندير معكم واحد المشتريات اللي الزوج تاعي كان في البلاد، قعد واحد 2 semaines و maman جا le samedi وزعما جابهم les cadeaux، des cadeaux. Bon، راني vraiment فرحانة parce que ça sent ريحه البلاد، فهمتوا؟ Du coup غادي ماشي حاجة كبيرة parce que حنا غادي نعاودو ان شاء الله نهودو في الصيف. ايا زعما قلت لها ما تبقاش كثر لي بزاف الصوالح، ça sert à rien، غادي نهودو. Donc جاب لي اللي انا قلت لها جيبهم لي. Bon الشيرات، نبدا. اول حاجة هي هاد البدعيات اللي غادي ان شاء الله نعيد بهم انا وبنتي. هادو راهم هاد العام راهم tendance تاع الكبش. شوفوا كي دايرين كيما هكا، تشوفوا مليح. Bon، هذه تاع بنتي حليتها، جاية كيما هكا، هاد ال bleu هكا، جو صغار تاع البلاد كيما هكا هكا، فيها هكا هاد les détails كيما هنا، وفيها هادي الفورانه ولا la pointe ولا تجي كيما هكا. هادي تاع بنتي. تاعي جاب لي في ال blanc ثاني، غادي نحلها معاكم. جاب لي زوج، انا بغيت ال grenat، هو خير لي ال blanc وانا ديت ال grenat. Du coup جاب لي تما زوج، تما جاب لي هادي كيما هكا تاعي في، شوفوا شابه الشيرات تاع الكبش ثاني. Bon، جايين خفافه وجايين كصار وباردين، وهنايا ثاني فيهم كيما كشراشيف كتشوفوا، مع la pointe تاعها ثاني toujours تجي شابه. هذه في العيد ان شاء الله نلبس انا وحده وبنتي وحده. جاية كيما هكا، شوف، والجايه coton. والزوجة جاب لي ثاني هكا في ال grenat. ال grenat normalement، ال blanc je pense شوية جاية transparent، بصح ال grenat لا. ها ال grenat شيت باش تجي grenat، ال grenat تجي كيما هكا. Voilà، يعني غير كيفها وفيها كيما هادي. Bon، ماشي كيف كيف. شوفوا ال grenat فيها هادو منا هكا، وال blanc فيها هادو اللي كيما هكا جايين، كتشوفوا سما ماشي كيف كيف. وثاني فيها معاها هادي la pointe، ديريها فوق شعرك، صحاب les broches بوزلوف نقود دواره، ياه فهمتوا. وثاني هادي، ثاني هادي بيجاما. هادي هو جاب هادي زياده، ما انا ما قلتلاش، قال لي جبت بيجاما شابه فيها، قال لي maman 3 pièces les filles. فيها كيما هكا، شنو نقول لكم، الاولى تاع ستيتش، فيها الاولى هكا كيما هكا، ال pull كيما هادو هكا كيما هكا مع الشورت. قداه هادو غادي نعبوله، هادي قداه، اما هي مليحه، تقعدي هكا تقعدي à l'aise. وفيها تاني الشيرات ثاني بونطالون ثاني كيما هكا هكا بونطالون، وفيها هادي ثاني petite robe كي ميامي عندكم، زعما تقعدي فيها à l'aise les filles، فهمتوني؟ شوفوا شابه هادي الشيرات، جاية شابه، جاية كيما هكا. Je pense هادي خلصهم لي، قال لي 150 les filles في البلاد، 150 هذه هي. Bon، سما جاب لي بدعيات وهذيك بيجاما. انا قلت له جيب لي ماكسون. Voilà ماكسون، اسكت جواد، روح من ماما. ماكسون نموت عليها هذه اللي تعجبني بزاف الشيرات. هذه جاب لي ربعه كيما هكا. جاب لي maman هذه طحينه وطحينه، هذه مليحة شي طحينه، تاكلوها صحاب l'anémie وكاع اللي فيهم نقص الانيميا. وهذه maman دبسه رمان، هذا ثاني دبسه رمان، كاين جابها ثاني كيما هكا. جاب لي وحده مرجان نموت عليها، ها هادي عشقي. هو قال لي جيب لك زوج، قلت له غير حبه بزاف عليا، خاطر déjà قلت له راني هاوده. هذا تاع ال citron راه ما عندي، بصح هذاك ملي نديره في الشاربات وكاع يجي بنين، تاع ال citron يجي شباب. جاب لي شيات القهوه، عشقي والقهوات تاع بلادك عجيانه عجيانه. شوفوا هذه شابه، مين انا تعجبني نبغيها، تجي قاويه وتجي قاطعه وتجي شابه، même ال goût تاعها شباب. انا فجاب لي غير، هو جاب لي ثلاثة وهو بغا هذه دوقها. انا déjà jamais دقتها، انا نعرف انا مين ان واروما، بصح هذه نيزيار انا ما نعرفهاش الشيرات هذه. واخر حاجة هو هذا الكاطو. انا الكاطو راجل يموت عليه، انا ما عندي مع حاجة. Déjà انا كاينه منها شويه هنا، déjà انا كاتبين هنا العبيب مهيدي لابي تاع Oran. هذا maman شريته حماتي لخوها. Bon، merci de sa part، c'est gentil. هذا هو، شوفوا les filles، هذا هو. انا هذا ما عندي معاه حاجة، بصح راجل يموت عليه، ما كل واحد والذوق تاعه. Bon les filles، هادو هما. الهدايا تاع البلاد تاعي. ان شاء الله هذوك البدعية ان شاء الله نعيد بيهم. حنا ما عندنا عيد، بس علاش نعيدو حنا في البلاد، بس ما عيدنا يروح للبلاد. هذه هي. donc هادو هما لي في هذا هو الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، ولا عجبكم ما تنسوش ديروا لي j'aime، commentaire، ولا شتي ma chaîne اول مره ديري لي abonner فضلا ليس امرا. سلام، à la prochaine.